Bonjour tout le monde, j'espère bien que vous allez c'est Sheima et bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui on va préparer une recette vraiment spéciale la recette de poulet en croûte de sel facile et rapide. Ça veut dire que الدجاج غادي نديروه بالملحه واللي كنصوبوه بالملحه وملي كنديروا لا مارينات ديالو كنديروه هيطيب كنديروه في الطبسيل وبيان شي ريسيبيون بيان شي حاجه كتدخل في الفران ان مول سبيسيال وكنغطيوه بالملحه من الفوق ومن التحت. Donc on va passer directement les ingrédients ديال هاد لا غاسيت هادي. دونك انا هنايا جي بور موا انا اختاريت الفخيطات ديال الدجاج مي بور فو الا كانت عندكم دجاجه اونتيير وحبيتو تقطعوها طريفات وديروا الدجاجه يعني بما فيهم الصدر بما فيهم كلشي يا اوكان سوسي مي انا زعما اختاريت بان ندير لي كويس دو بولي. دونك غادي نحتاجو هنايا انا درت بور موا 4 كويس دو بولي. Ça dépend على لي نومبر ديال لي بيرسون بيان سور توجور كنقولها لكم. دونك عندي انا هنايا غادي ندوز لي زانغريديون. عندي انا هنايا معلقه كبيره ديال العسيله حره بيان سور. عندي هنايا تقريبا واحد راس ديال الثوم اللي راني دقيتو بهذه الطريقه هذه. عندي هنايا معلقه كويغ كافي ولكن ما عمرش بزاف كويغ كافي ما عمرش ديال لو جينجومبر البزار. معلقه كبيره ديال الخل سوا البيض سوا الاخر يا اوكان سوسي. وعندي هنايا لو بابريكا. انا هذه لو بابريكا هنايا فضلت ان ندير البابريكا اللي كتكون مطحونه اللي كنصوبوها في الدار كتكون مطحونه تتفصل. كنت وريت لكم واحد الفيديو ديال البابريكا كيفاش كنديرو كنصوبوها. دونك كنصوب دو تيب سوا هذيك اللي كتكون ان بتي بو ليكيد وكدير في الكونجيلاتور سوا هذه اللي راها كتطحن وكنخليوها غير دو كوتي في قنيت هنايا. الوغ هنايا عندنا زعيصره معدنوس قزبور بيان سور لو ان ياغورت مسوس يعني ناتور حك ديال الياغورت. كنتو غادي ديروا البولي اونتيير ولا كان شي بولي فيها 2 كيلو ولا شي حاجه كبيره. دونك دو بريفيرونس بينكم ديروا 2 ياغورت. هنايا ها هو هذا لو سيل اللي قلت لكم. دونك انا هنايا غادي نخدم 2 تيب دو سيل. سينون نتوما ديروا غير لو سيل اللي هي كتباع كتباع في كون سيرفاس ولا عند الحواس اللي هي كتكون سبيسيال ديال هاد لا غوسيت اكزاكتومون. دونك هنايا كما كتشوفوا عندي انا هنايا لو سيل اللي هما حبيبات هانتوما كما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه. حبيتو تاخذوا هذا خذوا هذا. سينون نوريكم واحد اخر. ها هو دا واحد اخر كيتباع كيكون 1 كيلو ou bien 2 كيلو. دونك انا هذه اللي عندي 1 كيلو باسكو سي ارشي سوفيزونت بور موا بور هذه كويس دو بولي. هادشي اللي غادي نحتاج. دونك هنايا عندي 1 كيلو. نتوما خذوا سوا هذه سوا هذه كيبقى لكم كوسيون دو شوا. انا هنايا غادي نميلونجي اونتر لي دو. غادي ندير هذه وهذه. بغيتو ديروا جوست هذه ماشي مشكل. بغيتو ديروا جوست هذه ماشي مشكل. دونك دابا اون فا باسي لا ماريناد. غادي نصوبوا لا ماريناد باش غادي نقدروا الدجاج ديالنا. دونك باش غادي نقدروا الدجاج غادي نخليوه الا درتوه هو بريفيرونس اللي كنتو غادي ديروه في الصباح خليوه ديروه في الليل يبات في الثلاجه توت اون سواري. سينو ديروه في الصباح وخليوه واحد 3 زور ولا شي حاجه عاد من بعد دخلوه لو فور. دونك انا غادي ندير هاد لي زانغريديون ديالي هنايا دو كوتي. لا بروميير دي شوز باش غادي نبدا غادي نشد هنايا الدجاج ديالي وغادي نحاول نفلحو هاد الفخيطات كومسا باش كتدخلهم هانتوما بهاد الطريقه كيتفلح باش ديك لا ماريناد اللي غادي نعمل غادي ندخل فيه. فوالا غادي نشد دابا من بعد ما فلحت الدجاج ديالي كومسا باش ندخل فيه مزيان ديك لي زانغريديون كنصفي فيه كاملين. غادي نشد اون سوبيير اللي هي غادي ندير فيها هاد لي زانغريديون كاملين وغادي نرقد الخيطات ديال الدجاج ديالي. مي افون تو غادي نحط هذا دي كوتي من بعد ما فلحتو وغادي نجيب اون سوبيير غادي ناخذ اون ميم طون الكويير باش غادي نصوب المسائل ديالي. دونك اون فا كومونسي بار لو ياغورت. غادي نديرو الياغورت هنايا غادي نديرو معلقه كبيره كما قلت لكم ديال الخل. نتوما بيان سور الدجاج الموت ديالو اللي كيسالي معاه اللي كيجيبو بنين نتوما وسكينجبير. السكينجبير ديال تينا المعلقه اللي قلت لكم. فوالا بابريكا شويش البزار
يعني ما غنحاولش نكثر البزار. كاينه اون شوز، كاين نورمالمون في هاد لا مارينات هادي نورمالمون كنديرو لا صوص صوجا اي اون ميم طون لا موطارد. مي انا هادو ملي كان يمكننا نديرو هاد لا مارينات هادي، الا كنا غادي ندخلو الدجاج الفران ما غاديش نطيبوه في ديك الكروت دو سيل. مي بويسكو غادي ندير انا الكروت دو سيل يعني غادي تطيب في الملحه، دونك دو بريفيرونس ايفيتي لا صوص صوجا اي اون ميم طون لا موطارد، لان هما ديجا مالحين. والملحه فاش غادي طيب كنحاولوا نيفيتيو اي حاجه فيها الملحه، لان الملحه فاش غادي طيب راه ارشي سوفيزونت. دونك سي با لا بين لا صوص صوجا و سي با لا بين لا موطارد. اللي يحب يعوض الخل بالسيترون يمكنلو يديرها. دونك انا هادشي غادي نحركو مزيان باش توت لي زانغريديون غادي يدخلوا في بعضياتهم. دونك حتى نحركو مزيان، عاد غادي نزيد القزبور ومعدنوس اي اون ميم طون الزعتر ولا الزعتر المهم كان موجود. انا كتعجبني ديك اللوكو ديالو. نمسح يدي باسكو قصتها باش نصوب. فوالا غادي هنا زدت انا المعدنوس والقزبور اي اون ميم طون غادي نشد الزعتر ديالي. غادي نحاول بهاد الطريقه هادي نصوبو هكا كيعطي واحد اللوكو اللي هو فيه علان غزال الدجاج. اللي ما كيحبوش ما يديروش، اللي كيحبوا وحبيت حتى احسن هادشي اللي درت فاصون هو راه ما كيضرش او كونطرير. الا ما دونك فوالا غادي نحركو هادشي مزيان. ولا ما كنحسو بان لا مارينات ديالتنا ولات طلقات ولات مزيانه، كلشي دخل مع بعضياتو. دونك اون فا بروندر دابا لي كويس دو بولاي بهاد الطريقه هادي. هانتوما نحاولوا ندخلوا كومسا في هذيك التفليحه اللي قلت لكم. دونك هاد لا كويير هادي جو بونس بلي نحيدها ما بقاش عندي الغرض بها. غادي نحطو دو كوتي ونهز اي انسي دو سويت، يعني كنكملوا اونفان التشاميله اللي كيقولوا لها التشاميله. لا مارينات ديالنا كلها غادي ندخلوها بهاد الطريقه هادي وغادي نغطيه ونخليه. الا درتوها الليله قبل ديروها في الثلاجه، بيان سور بيتو في الثلاجه. سينو بحال دابا انا ما بيتوش ليله قبل، انا درتو في الصباح. دابا غادي نخليه واحد 3 زور و بيان 4 زور. دونك غادي نحطوه جوج دو كوتي في الكوزينه و اون ميم طون غادي ندوز لا بريباراسيون ديال لا سالاد اللي غادي ترافق هاد. وانا رجعت لكم بعد ما رقدت الخيطات ديالي ديال الدجاج حطيتهم في هاد لا ماكينات اللي قلت لكم. نورمالمون البارح قلت لكم غنخليه ساعتين 3، ولكن بعد ملي كنشوف خليته ليله كامله. دونك لو لوندومان نتوما كما كتشوفوا خليته في الثلاجه رقت مزيان. دابا غادي نشدو المول ديالنا اللي كيدخل الفران. فوالا وغادي ندير فيه انا في هنا تحت في القاع ديالو غادي ندير هاد المليحه اللي هي حبيبات كونسا. هانتوما كما كتشوفوا غادي نفرشها مزيان وغادي نشد هاد البخيضات ديالي وغادي نستفهم هنايا بهاد الطريقه. صافي كما كتشوفوا واحد لا ميثود اللي هي ساهله كاريمون، ساهله بزاف، سا برون با بوكو دو طون، ما عندهاش زعما. هانتوما جيسبر بان لكم كيبان لكم مزيان في الكاميرا. ناخذ واحد الكوطي باش نمسح يدي. ومن بعد هاد المليحه هذه اللي قلت لكم شريت انا هنايا 1 كيلو غادي نزيدها من فوق منها. حبيتو هاد الشرموله بحال بان هاد شويش ديال الشرموله غادي نديرو هكا من الفوق. فوالا انا خليت هنا وحده ما درتش وحده في اليد. علاش؟ لان انا بور ما ميغ نورمالمون الصوص مقدره كلشي ملحه. دونك هاد لا غوسيت هادي بالنسبه للناس الملحه بيان سور اللي عندهم طونسيون داكشي راه ما نلقاهمش. دونك كيما شفتيو هانتوما ستفت الشيش ديالي وكلشي وخويت عليه ديك شويه ديال الشرموله من الفوق اللي كتكون بايته غلقه. دابا غادي نشد هاد المليحه ديالتي وغادي نديرها من الفوق. فوالا بهاد الطريقه حتى يتغطاو مزيان. انا نورمالمون فاش كنخرجوهم من الفران راه حنا
كاين اللي كضربوا كاع كضربوه بشي مهراس ولا بشي مطرقه باش عاد كيتهرسو، ولكن هذاك اللي كيكون دخل في الغام ديال الزنقه كيطيب مزيان. دونك انا كنشوف من هاد الكوتي هذا باسكو جاي في الكاميرا ما كيبانليش مزيان. فوالا دونك كيتغطى كاربو. ما تخافوش راه ما كاينش مالح بزاف، ما تخافوش من هاد الوسيطه تقولوا هادي ولا هادي، نو راه ما كتجيش مالحه، كتاخد قياس هاد الملحه. بحال نتوما كيما كتشوفوا انا غطيتو. دون سو كا غادي ندخل لو فور. لو فور ديالنا بيان سور غادي نكونوا شعلناه ديجا، انا لو فور ديالنا شفتو ديجا كيسخن. غادي ديروه وغادي تاخذوا جوست اون ديميير كوم سا، لان الدجاج معروف انه كيطيب بكيا. الحراره ما ديروهاش مشدده بزاف، يعني ديروها من الفوق ومن تحت، ما ديروش الحراره مشدده بزاف باش ما تخطفش. توجور انا كنقول طيب هو يكون على حد، تكون الحراره سوا مويان سوا كيكون على نار هادئه. فوالا وغادي تخليو اون ديميير هكاك، سا ديبون. المهم وغادي الا كانت الدجاجه اونتيير خليو ان بو بلوس. اللي بعدا نقطعها كوم صغير بخيطات وداكشي جوست اون ديميير. وغادي نجبد لو بلا ديالي وديك دابا غادي ندوزو لاصالاد ديالنا اللي غادي نديرو مع الدجاج ديالنا اللي هو ان كروب دو سيل. دونك شنو غادي نحتاج هنا في لاصالاد؟ وبيان سور انا درت لي عندي موجود، نتوما يمكن لكم ديروا اي حاجه عندكم موجوده. دونك انا عندي هنايا البروكولي من بعد ما سلقته، هانتوما كتشوفوه يعني فرزتو هكا وسلقته. عندي اللانشون من بعد ما قطعته اون بتي دي، لي طوماط سوريز حتى هما قطعتهم اون دو، لافوكا قطعتها اون بتي مورسو. الكركاع هذا كيبقى اختياري، حبيتو ديروه باسكو الكركاع كيمشي فعلا خطير مع هاد السلطه هذه. عندي هنايا انا غير بيضه وحده مسلوقه قسمتها بهذه الطريقه هذه. عندي هنا لي ميني موتزاريلا، وبديل ما كانوش لي ميني موتزاريلا كنتو ديروا فروماج روج ou bien quelque chose comme ça اللي ديروه. انا جو بريفير مع هاد السلطه لي ميني موتزاريلا. وعندي هنايا هاد الخس هذا اللي هانتوما كيما كتشوفوه كاين اون موف كاين اون فيغ. المهم كيبقى لكم نتوما لو شوا تشريوه، سينو ديروا الخس العادي هذا الفريزي. حبيتو ديروا الخس عادي ديروا الخس عادي. واحد نص الحامضه اللي غادي نحتاجها. وبيان سور هنايا كاينه لا موطارد ا لانسيان، الا كاينه لا موطارد اخرى ديروها يا با سوسي. الخل دانو ناتور والبزيره. دونك دابا ندوز باش غادي نبداو. غادي نشدو هاد الخس اللي غادي فريزي كوم سا. بيان سور من بعد ما تغسل غادي نحاول نديرو في الشنيبات بهاد الطريقه هادي، نفرقو في الشنيبات جوست بوغ لا ديكوراسيون صافي. يعني سينو حبيتو تقطعوه صغير قطعوه صغير. بهاد الطريقه هادي في الجناب. وفعلا الخس غزال، سيرتو هاد الفريزي هذا كيكونوا فيه زعما واحد لوكو والمنافع اللي فيه غزاله. دونك اون فوا كما كتشوفوا دوزت كوم سا الخس، غادي نشد الخس عاوتاني وغادي نحاول نقطعوه بهاد الطريقه كما كتشوفوا. نقطعو كوم سا ونحطو في الوسط. جو سيبوش كيبان لكم مزيان في الكاميرا، انا نطرف هادي باش يبان لكم مزيان. غنحاول ندير شويش ديال لي طوماط ونخليو وحدين جوست بوغ لا ديكوراسيون. لا ميم شوز بوغ اللانشون بهاد الطريقه هادي، اي لا ميم شوز بوغ لافوكا. لي بروكولي غادي نخليوهم هو والبيض غادي نخليوهم حتى التالي باش غادي نحطوهم في الشنيبات. دونك انا نجيب واحد فولاغي ديالكم اللي حدايا، غنحاول هادشي اللي هنا ندخل غنخلطو كوم سا باش ملي نجيو نهزو هذيك لا فورشيت كيتهز لنا من كل فمين طرف. فوالا دونك دابا شنو غادي نشدو هاد لي بروكولي ونحاولو نحطوهم هكا من الفوق كوم سا باش كيعطيونا النظر. باسكو لا صالاد كيعجبنا نشوفو فيها لا كولور فيغ لا كولور روج وهي ماشيه. وكما قلت لكم ديروا اي حاجه عندكم موجوده في الدار، يعني ماشي مشكل. يعني هادشي كيبقى فاكولتاتيف، ديروا اي حاجه حبيتو. دونك انا ملي درت لي بروكولي ديالي في القنت غادي نزيد من الفوق ان تو بتي بو ديال لي طوماط سيرفيس باش كيجي النظر باين. اي لا ميم شوز بوغ اللانشون. غادي نشد دابا البيض ديالي، غادي نحاول نحطو هكا في الوسط. البيض قطعوه بالطريقه اللي حبيتيو، انا اكتفيت هنا غير البيضه. نتوما تبارك الله
اون تري كروند فامي ولا شي حاجه، يعني نديرو حتى جوج البيضات تسلقوهم ونقطعوهم بهاد الطريقه. انا ما قطعتهمش اون بتي دي باسكو بهاد الطريقه كيجي المنادى مزيون وكيجي غزال. دونك دابا غادي ناخذ الخيار ديالتي وغادي نحط لي ميني موتزاريلا نحطهم هكا في الفوق. هانتوما كيما شفتيوهم انا خليتهم في هاد الماء ديالهم باش كيبقى هاد الماء ديالهم محافظ بهاد الطريقه هادي. دونك فوالا كوم سا. دونك هانتوما كما كتشوفوا لا سلطه انا مبينه لكم من الفوق، دابا راه جايه غير بالجنب يسالي غادي نديرها لكم من الفوق. دونك دابا غادي ندوز شنو غادي ندير باش فينيغر. هما كاين اللي كيحب يدير الفينيغر كان كيتباع موجود ديال لي سلطات، انا جو بريفير نصوبو بيدي، ما كيعجبنيش ندير ديك الفينيغر، كيعجبني نصوبو بيدي. الوغ هنايا غادي ناخذ واحد شويش ديال لا موطارد لونسيان او بيان لوطخ موطارد ديال باسوسي. غادي ناخذ شويش ديال البزيره، الخل الابيض او بيان الخل الاخر ماشي مشكل. غندير هاد تقريبا نديرو واحد جوج معالق كبار ديال دانون ناتور بيان ليا ناتور. وغادي نحاول هنا بالحامضه نحيد هاد العظيم، واللي كيبغي له كوت الحامض وما كيبغيش الخل يستعمل بالحامض. فوالا واحد ليا توجور واحد العظيم. فوالا نسيتو. وغادي نخلط الملحه ما درتهاش، الا لاحظتوا راني ما درتش الملحه. علاش؟ باسكو مسحيتي دابور، باسكو يكفي دابا اللي درت المطاط ولا المطاط كتكون مالحه. دونك سي با لا بين يكفي ديال الدجاج راه مسوو بديك الطريقه اللي بينت لكم بالملحه. دونك الا نقصنا شويه من صلاد الملحه كان احسن. فوالا و بيان سور سون اوبليي واحد الخطيط ديال الزيت البلديه، ولكن الزيت البلديه غادي نديرها من فوق، ما غاديش نديرها مع هادو. دونك غادي نشد بهاد الطريقه وغادي نصوب كوم سا. ولا صلاه دو بريفيرونس ديروها حتى لاخر لحظه فاش تكونوا غادي خرجتو الدجاج ديالكم في الغرمه بالفاصون اللي خرجتوها. انا غادي ندير لكم عاد ديروها لان معروف كلشي كيلوه، بحال كناكلوا الحاجه في طراوتها. فوالا دابا غادي ندير واحد الخليط ديال الزويته البلديه، انا ولا بد على الصلاه هي الزويته البلديه. هانتوما كما كتشوفوا كيبقى لكم كيسيون دو غو. حبيتو ديروا حقا حتى زيت اركان كتجي خطيره مع هاد السلطه، كتجي فن زيت اركان. ما درتهاش انا راها عندي ولكن ما درتهاش. زعما دو بريفيرونس ديروا زيت اركان، واحد الخليط ديال زيت اركان كيجيبها فعلا عظيمه. دونك انا من بعد ما كملت هاد لاصالات ديالتي فوالا عاد غادي نشد الكوز وبيان الكركاع وغادي نديرو من الفوق. علاش هو ما كيبغيش يتصوب عليه ديك نصوب عليه ديك لاصوص اللي درنا. فوالا غادي نحطو هكا من فوق. بيان سور كيبقى لكم نتوما الاختيار، ما كتحبوش الكوس سنانه با لا بلان، زعما انا غير زدتو صافي باسكو الكوس معروف كيمشي بزاف مع لي سالاد. فوالا بهاد الطريقه هادي وصافي. هاهي ديال السلطه ديالتنا واجده. الدجاج ديالي راه جبدتو من الفران. فوالا الدجاج ديالنا هانتوما كتشوفوا من بعد المطاب. هانتوما كما قلت لكم الملحه كتقصاح، الصبع ديالي ما كيدخلش كتقصاح الملحه. دونك انا بديت كنضربو من هنا كيتضرب واحد شويش بهاد الطريقه. من بعد كيتجبد الدجاج ديالنا، ها هو كيبان طايب واللحيمه ديالو يا سلام. دونك هانتوما كتشوفوا طرف الملحه كيتحيدو فاسيلمون. جوج دابا غير شي حاجه، عندكم شي حاجه كدير الخشب نبغي نطلب شي حاجه قاصحه، شي مهراس تمشيو تهرسوا المول. فوالا ناخذ لكم شي سطر هانتوما. اذا فوالا هاد الدجاج ديالنا من بعد ما طاب. شوفوا على التحميره كتجي فيه غزاله، زعما
زعما واخا ديك الملحه مغطيه وداكشي كتجي فيه تحميره غزاله. دونك فوالا ها هو الدجاج ديالنا كما كتشوفوا لا كولور ديالو. بينت لكم لا بيتوت كيفاش ديروا تجبدوا الدجاج من الملحه، لان فعلا الملحه كتقصح، يعني ضربوها تو دوسمون، سيروا معاها غير بالفن وبالقاعده وغادي تشدوا الدجاج ديالكم. دونك دابا بقات لي غير البريزونطاسيون. ها هي ديال السلطه ديالتنا، كتجي هانتوما المنظر ديالها كيجي هائل وكتجي بيان اوريشي، يعني فيها بزاف الفوائد بهذه الطريقه. وبيان سور لا ديكوراسيون لا بريزونطاسيون كتبقى لكم توجور كما كنقول لكم كيسيون دو شوا. اي فوالا ها هو داك الدجاج ديالنا. بغيت نوريكم غير التعكيره، شوفوا اللحمه كيف تحمرات وجات غزاله، يعني خدات واحد لا كولور دوغي اللي هي فريمون فينا، وفريمون جربوها لانها كتجي شهيه. وكنخرجوا شويه على الطريقه ديال الدجاج، يعني معمر ولا مصوب ولا هذا، يعني هاد الطريقه هذه فريمون كتجي غزاله رائعه. دونك جيسبيغ بان الوصفه ديال هاد النهار تكون نالت الاعجاب ديالكم. نخليكم ونقول لكم ان شاء الله الى وصفه مقبله مع une autre recette. Restez toujours avec Shaima Delis. Et surtout بلا ما نحتاج نقول لكم n'oubliez pas vos commentaires, vos likes, vos partages, الاشتراك ديالكم.